أسعد الله جميع أوقاتكم أعضانا الكرام مع التحليل الفني نستعرض به أهم الفرص والأخبار. بداية نترككم مع الزميلة وسام من قسم الأخبار. صباح الخير أحمد وصباح الخير لجميع المتابعين. كما عودناكم قراءة أسبوعية لأهم البيانات الاقتصادية المرتقب حدوثها هذا الأسبوع. بعد أسبوع يميل للهدوء في تداولاته في مختلف الأسواق العالمية، تترقب الأسواق هذا الأسبوع محركات في غاية الأهمية في مختلف المناطق كقرار الفائدة لكل من الدولار الكندي والعملة الموحدة اليورو، بالإضافة للعديد من البيانات نستهلها بيوم الاثنين. في مناطق اليورو ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات الصناعي الألماني والتوقعات بتسجيل ارتفاع. نريد التنويه بأن هناك عطلة اليوم بأكمله في مناطق الدولار النيوزيلندي بمناسبة عيد العمال. الثلاثاء 25 أكتوبر البيانات في مناطق الفترة الأوروبية للعملة الموحدة ومناطق الدولار الأمريكي. نبدأها بمنطقة اليورو، ننتظر بيانات مؤشر إيفو لمناخ الأعمال الألماني والتوقع بتسجيل ارتفاعا ب 87 نقطة. أما للدولار الأمريكي ننتظر بيانات مؤشر ثقة المستهلك CB والتوقعات بتسجيل تراجعا ب 106 نقطة. يوم الأربعاء 26 أكتوبر البيانات هذا اليوم في مناطق الدولار الأسترالي للفترة الآسيوية بانتظار مؤشر أسعار المستهلكين والتوقعات بتسجيل تراجعا ب1.5%. سيكون لهذا البيان تأثير على تحركات الذهب أيضا. أما في مناطق الفترة الأمريكية ننتظر للدولار الأمريكي بيانات مبيعات المنازل الجديدة والتوقعات بتسجيل تراجعا ب 630 ألف منزل جديد. أما بالنسبة لبيانات الدولار الكندي في نفس الفترة ننتظر بيانات قرار الفائدة الصادر عن البنك المركزي الكندي وتوقعات الأسواق بتسجيل ارتفاعا في معدلات الفائدة تصل إلى 75 نقطة أساس. يلي خلال هذا اليوم بيان لقرار الفائدة. الخميس 27 أكتوبر محركات الأسواق هذا اليوم مرتكزة على بيانات الفترة الأوروبية وتحديدا في مناطق اليورو. ننتظر قرار الفائدة للعملة الموحدة وتوقعات الأسواق تشير إلى استمرار البنك المركزي الأوروبي في سياسته التجديدية ورفع معدلات الفائدة ب 75 نقطة أساس ليصل إلى مستويات 2%. ختاما للدولار الأمريكي في هذا اليوم ننتظر بيانات الناتج الإجمالي المحلي وتوقعات بتسجيل ارتفاع ب 2.0%. أيضا ننتظر بيانات طلبات السلع المعمرة الأساسية والتوقعات بتراجع ب 2.0%. الجمعة 28 أكتوبر البيانات في مناطق اليورو للفترة الأوروبية وعملات الفترة الأمريكية. في مناطق اليورو ننتظر بيانات الناتج الإجمالي المحلي الألماني والتوقعات بتسجيل نفس القراءة السابقة عند 0.1%. في نفس الفترة ننتظر بيانات مؤشر أسعار المستهلكين الألماني أيضا والتوقع بتسجيل تراجعا ب 9.4%. ختاما للفترة الأمريكية للدولار الأمريكي ننتظر بيانات مؤشر مبيعات المنازل المعلقة والتوقعات بتسجيل إيجابية بارتفاعها ب 1.4%. كما ننتظر بيانات مؤشر أسعار نفقات الاستهلاك الشخصي وتوقعات بانخفاضها ب 0.5%. بالنسبة للدولار الكندي ننتظر بيانات الناتج الإجمالي المحلي ولكن حتى هذه اللحظة لم تصدر توقعات الأسواق بشأن هذا البيان. هذه كانت أهم البيانات الاقتصادية المرتقب حدوثها هذا الأسبوع. نتمنى التوفيق لجميع المتداولين. أشكركم على حسن وطيب المتابعة. كنت معكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لمجموعة سليم. ننتقل للزميل أحمد لمتابعة التحليلات الفنية لهذا الأسبوع. عودة أخرى للتحليلات الفنية. بداية بالنسبة لاندكس الدولار، يعني ما زلنا في مناطق الشراء وكما تحدثنا خلال أسبوعين سابقات. خلال الأسبوع السابق يعني حققنا الهدف الأول ومستمرين للهدف الثاني، وبعد ذلك بإذن الله تعالى للهدف الرئيسي للاندكس الدولار وهي 117.40، وهي تقريبا تعتبر النقطة الأقوى لاندكس الدولار. بالنسبة للذهب يعني حققنا الهدف الأول واقتربنا من الهدف الثاني وعاد مرة أخرى إلى مناطق الدخول. في هذا الأسبوع أيضا ما زالت فرص الشراء أو البيع قائمة من المستويات الحالية حتى مستويات 1685، وهي تعتبر المنطقة القوية. منها نستهدف مستويات 1630 ومستويات 1612. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1685 استقرار أعلى منها فنتحدث عن عمليات بيع أو شراء، ونستهدف فيها مستويات 1700 ومستويات 1715. بالنسبة للباوند دولار اقتربنا من الهدف الأول وعاد مرة أخرى إلى منطقة الدخول. في هذا الأسبوع ما زالت فرص البيع أيضا قائمة من المستويات الحالية، نستهدف فيها مستويات 1.0960 ومستويات 1.0700.
لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة الواحد بوينت 1330 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف مستويات الواحد بوينت 1550. بالنسبة لليورو دولار أيضا اقتربنا من الهدف الأول المقترح وعاد مرة أخرى إلى منطقة الدخول. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة أيضا، نستهدف فيها مستويات 0.9650 ومستويات 0.9530. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9850 واستقرار أعلى منها، فهي المنطقة الحالية، فاحنا نتحدث عن عمليات شراء نستهدف مستويات الواحد صحيح. بالنسبة للدولار ين يعني حققنا الهدف الأول والثاني واقتربنا من الهدف الثالث، وهي القمة اللي تحدثنا عنها الأسبوع الماضي، وهي قمة 1990 تقريبا. وقبل ملامسة هذه القمة كان هناك هبوط قوي جدا يوم الجمعة، فما زالت فرص الشراء قائمة من المستويات الحالية حتى مستويات 146.50. منها نستهدف الهدف الأول وهي منطقة 150، والهدف الثاني وهي مستويات 151.30، والهدف الرئيسي اللي هي مستويات 152.20. ومن ثم يعني إما يعني تكون منطقة بيع وبداية الهبوط للين، أو إما بكسرها والاستقرار أعلى منها وبداية موجة الصعود من جديد للدولار ين، وما قبل مستويات أو ما قبل عام 1990. يعني ما قبل ذلك كان تداول الين مقابل الدولار أعلى مستويات 152.20، وكانت يعني القاع تقريبا لهذه المنطقة هي مستويات 152.20. لكن السيناريو البديل في حال كسر المنطقة الحالية وهي منطقة 146.50 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 144. بالنسبة للدولار كندي يعني اقتربنا من الهدف البديل. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء من المستويات الحالية نستهدف فيها مستويات 1.3820 ومستويات 1.4000. لكن السيناريو البديل في حال كسر المنطقة الحالية فهي تعتبر مناطق بيع نستهدف فيها مستويات 1.3500. بالنسبة للفرنك يعني حققنا الهدف الأول واقتربنا من الهدف الثاني. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات 1.0060 ومستويات 1.0160. الهدف طبعا السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9950 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع نستهدف فيها مستويات 0.9850. بالنسبة للأسترالي دولار يعني كسر منطقة 0.6300 وهي منطقة تعتبر قوية أو منطقة دعم اللي تحدثنا عنها، كسرها لكن اقتربنا من الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 0.6450، ومنها نستهدف مستويات 0.6280 ومستويات 0.6200. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.6450 استقرار أعلى منها، نتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 0.6550. بالنسبة لنيوزيلندي دولار أيضا اقتربنا من الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 0.5800، منها نستهدف مستويات 0.5680 ومستويات 0.5590. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.5800 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 0.6000. بالنسبة للباوند ين يعني حققنا الهدف الأول واقتربنا من الهدف الثاني المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 164.50، ومنها نستهدف مستويات 168.80 ومستويات 170.40. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 164.50 استقرار أسفل منها، نتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 162. بالنسبة لليورو ين أيضا حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق شراء أيضا من المستويات الحالية حتى مستويات 143 أو 144، ومنها نستهدف مستويات 146.80 ومستويات 148. أما السيناريو البديل في حال كسر منطقة 144 واستقرار أسفل منها،
فتعتبر مناطق بيع جيدة واستهداف مستويات 142. بالنسبة لليورو استرالي، يعني اقتربنا من الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 1.5400، ومنه نستهدف مستويات 1.5550 ومستويات 1.5700. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.5400 واستقرار أسفل منها، فهي تعتبر مناطق بيع نستهدف فيها مستويات 1.5200. واخيرا بالنسبه للنفط، يعني حققنا الهدف الاول المقترح خلال الاسبوع الماضي. في هذا الاسبوع ايضا تعتبر مناطق بيع جيده من المستويات الحاليه حتى مستويات 88، منها نستهدف مستويات 82 ومستويات 77. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقه 88 واستقرار اعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء نستهدف فيها مستويات 92 ومستويات 94. بذلك بنكون قد انتهينا من التحليلات الفنيه لهذا الاسبوع. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.